بون اسمح مراحل. النقطة اللي وصلنا لها الآن مهمة جدا. على بالكم علاش مهمة جدا؟ لأنها تتعلق بالرسالة والرؤية. وش يقول بول كاربارتري؟ يقول لك سر الناجحين أن لهم رؤية واضحة. وش معناتها رؤية واضحة؟ خليني نقول لكم أولا لماذا نريد ونطلب الرسالة والرؤية. لأن الإنسان اللي ما عندوش رسالة ورؤية فهو إنسان معرض للانهيار العصبي، معرض للاكتئاب، معرض للفشل، معرض لليأس. الإنسان اللي ما عندوش رسالة ورؤية في الغرب كثير منهم ينتحرون، والانتحار وصل حتى لبلداننا. تصيب إنسان يشعر بلي ما عنده حتى قيمة في هذه الدنيا. علاش يشعر بلي ما عنده حتى قيمة في هذه الدنيا؟ لأنه ما عنده لا رسالة ولا رؤية، وعمره ربما ما سمع لا بالرسالة ولا بالرؤية، وبالتالي يكره نفسه، يكره الوجود ويروح للتهلكة. احنا واش نقولوا؟ نقولوا لأي إنسان حب ينجح في هذه الدنيا والآخرة لازم تكون عنده رسالة ورؤية. مش معناتها رسالة، معناتها ميسيون. رؤية معناتها فيزيون. نبداو بالرسالة. وش هي الرسالة؟ لا ميسيون. الرسالة c'est un ensemble de valeurs. La mission c'est un ensemble de valeurs. الرسالة هي مجموعة تاع قيم يمن بها الإنسان. القيمة اللي يمن بها الإنسان كالصدق والوفاء والنزاهة والإيمان والاستقامة، يمن منها مستعد باش يعيش من أجلها ويموت من أجلها. هذه هي القيمة وأهميتها عند الإنسان. فالإنسان مطالب باش يكتب الرسالة نتاعو، وباش يكتب الرسالة لازم يعرف الأركان نتاعها. الأركان تاع الرسالة هي باختصار أولا علاقتك مع ربي سبحانه وتعالى، ثم علاقتك بالرسول عليه الصلاة والسلام، ثم علاقتك بوالديك، فعلاقتك بالجيري وعلاقتك بنفسك. يعني تكتب في الرسالة تحط وش هي القيم اللي تؤمن بها في علاقتك مع ربي، وفي علاقتك مع المصطفى عليه الصلاة والسلام، في علاقتك مع والديك اللي لازم تبرهم، وعلاقتك مع البلاد اللي لازم تحبها لأنك عايش فيها وولدت فيها وتخدم فيها وتكمل حياتك فيها، ثم علاقتك مع نفسك، تقديرك لذاتك، حبك لنفسك، ثقتك بنفسك، وحبك لإنجاز ما يمكن إنجازه بهذه الشخصية لتحمل الرسالة. إذن الرسالة عندها أركان. الرسالة هي مجموعة تاع قيم. الرسالة تحقق لنا السعادة. السعادة في اليوم الآخر، في الآخرة، في الدار الأخرى تحقق لنا السعادة. السعادة اللي تخلينا إن شاء الله نكون مطمئنين في هذه الدنيا. وش هي الرؤية؟ الرؤية سي لا فيزيون. الرؤية سي لا فيزيون، سي ان انسومبل دوبجيكتيف. الرؤية هي مجموعة أهداف قصيرة المدى، أهداف متوسطة المدى، وأهداف بعيدة المدى. الأهداف قصيرة المدى أنت وأنت الآن وش راك حاب تكون من العام الجاي؟ العام الجاي اللي حاب نجيب البي ام، أنا حاب نجيب الباك، أنا حاب نجيب الليسانس، أنا حاب نجيب الماستر على عام. وأنت وش راك حاب تكون على 5 سنين؟ حاب نتخرج انجينيورا، نتخرج بماستر، نتخرج بليسانس باش نروح نخدم. وين نخدم في الشركة الفلانية ولا المؤسسة الفلانية في التخصص الفلاني. تكتب هذه الأهداف قصيرة المدى، متوسطة المدى، وبعيدة المدى. بعيدة المدى بيان سير واش فيها السكنة نتاعك، فيها الزوجة نتاعك، فيها أولادك، فيها المستقبل نتاعك الزاهر والناجح والسعيد في هذه الدنيا. وش يقولوا العلماء؟ العلماء اللي داروا أبحاث في جامعة كاليفورنيا والأمريك في 75 قالوا لما سألنا الطلبة وقلنا لهم شكون اللي عنده رسالة ورؤية؟ 30% من لي ستوديون رفعوا يديهم، كانوا 1000. 30% سولمون اللي رفعوا يديهم. ومن بعد راحوا لهم السؤال الثاني وقالوا لهم صح يعني 30% معناتها 300 من 1000. اسكو راكم كاتبين الرسالة والرؤية؟
كاع حطوا يديهم غير 3% فقط. 3% اللي رفعوا يديهم وقالوا عندنا رساله وعندنا رؤيه ورانا كاتبينهم وحاطينهم بوستر معلقين في الغرفه اللي انا عايشين فيها، في البلاصه اللي نرقدوا فيها، نشوفوه صباح وعشيه. صباح وعشيه نسقيو هذاك البوستر بكثافه حسيه، بعاطفه متدفقه، عايشين بالروح وبالخيال وبالتفاؤل. إبا من 75 ل 95 هذوك العلماء راحوا بحثوا على هذوك 3% وسالوا عليهم وبحثوا عليهم وقالوا لهم واش راكم دايرين في الدنيا؟ قالوا لهم رانا سعداء ورانا ناجحين، وعندهم هذوك 3% من الاملاك العقاريه والنقديه والفكريه ما يساوي ل 97% اللي ما كانش عندهم رساله ورؤيه. العلماء داروا مقارنه بين لافورتين الثروه نتاع لي 3% سابوها بلي اكثر من الشيء اللي يملكوه ل 97% اللي كان ما عندهم لا رساله ولا رؤيه. ما قارنوش فقط لافورتين والثروه، قارنوا كذلك الحاله النفسيه. صابوا لي الحاله النفسيه تاع لي 3% ناجح وسعيد وواثق من نفسه وعنده تقدير الذات وعايش آلاف مع زوجته واولاده، يحب بلاده، يخدم وينتج وينجز. بينما في 97% صابوا 40% ديبريمي، 10% انهيار عصبي، 5% مطلقين، 5% دخلوا في الادمان وما الى ذلك. اذا الرساله والرؤيه طريقه منهجيه لازمه لكل انسان اراد ان يعيش ناجحا في هذه الدنيا، سعيدا في الاخره، وبالتالي يعيش التوازن المطلوب ليخليه دائما يتمتع براحه البال، يتمتع بالسلام الداخلي، ويتمتع بعلاقات طيبه، ويفرح ويفتخر بكل انجاز يديروا شاك جور مع نفسه ومع الاسره نتاعو ومع العائله نتاعو ومع الحي نتاعو وفي بلاده وهو فرحان وسعيد. ونتمنى لكم رساله ورؤيه واضحه ايجابيه حقيقيه حتى تفعلوا القوانين اللي حطها ربي في هذا الكون، خاصه قانون الجد، تفعلوهم لصالح اهدافكم ولصالح رؤاكم ولصالح خيالكم واحلامكم. شكرا لكم، وننتقل الى نقطه اخرى في العنب تاع العنب. العنب تاع العنب كنتو ناكلوه على طربه ولا ناكلوه الحفظ كيف الحفظ كيف على بالكم. حبيت نقول حاجه بصح ماشي على بالي حاجه مهمه على بالك تحتاج الى تركيز. عندكم حكايه والله بكل بساطه وبكل هدوء، موقف عقلي. شو هذا الموقف العقلي؟ لما تجي تلفزي وتجبد الكتاب ولا البوليكور وتغزر فيه، اذا انت قلت دخلوا علينا عطونا وامتحانات كذا صاير العقل واش يصرى له؟ تبوك. اما اذا انت قلت واش طلنا هو 16 معليش كيفاش يديروا امتحانات مازال لهم يسمى داكور. انا نقول باللي لازم هاد الخميخ لازم التكتيك. التكتيك تمخمخ نخليو منا شويه منا نجوز شويه وبعد شويه وبعد شويه، وكل ما نجوز شويه كل ما تحلالي، كل ما ترجع لي لا كونفونس ان سوا، كل ما ندوق البنه ونخرج عشيه فرحان ونقول لنفسي شوف برك تكمل هذا الطبق موصول تقدر تشوف ماتش العشيه مع روحك. المكافاه تكمل هذا الطبق موصول تقدر تشوف فيه حلقه من الحلقات تاع المسلسل اللي فيه اللي الحلقه شايف؟ أو كيف تهضر مع بعض الطريقة لازم التكتيك، لازم التخمير. النفس المنبسطة هي الأكثر على امتصاص الأفكار والمعلومات. نكمل لك ولا الكلمة نحقن هذا واش نحقن تخلي 2 جور تنزل انت الأقلام وتجي تحطهم فيها، سي با بوسيبل. سويون انتيليجون، سويون استيسيو، كون ذكي.
كن مرن، كن حيلي، دير حيلة مع القراية ولا بروبليم. حيلة مع القراية باش نخرج المصلحة نتاعي، مصلحة مشروعة. دونك تعامل مع عقلك بطريقة محببة، طريقة واش؟ تحبيب، ترغيب. اوكي؟ تفضلي بنتي. فلسفة. ايه. ايه صحيح. حتى الفلسفة بعد نقولوا ما نعرفوش واش معناتها يقولوا. ايه. والعام اللي قريتها فيها هي التنمية. ايه. المادة سهلة وما نقراها ما كان والو. طيب. وليت اكسيلون فيها بلا يعني نفهمها. باسكو انت خديتي موقف عقلي. قلت هذه سهلة ونجي نقراها ونجيب فيها غيره. فيها لابون. نشكرك سمعنا هذه التجربة الرائعة. دونك الأغنية اللي ألفتها الصباح ولحنتها سهل واضح بسيط، سهل واضح بسيط، سهل واضح بسيط، سهل واضح بسيط. وحدة من بنات الولاد تدري بيض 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 باش تنضحكوا استغراب. عقلي يحب هذه الطوايش هذه الطوايش هو اللي يسهلوا القرايه. شايف بلاش راك مغموم وحالتك حاله وكيسبي وتتبسم مره في 71 يوم خير يجي العيد الصباح لما كيفاش دخلتوا؟ لا كيس باس انا كنت بهم هذو كاين الخير صح. دركا خلاص ماشي دركا ولا بريمير سيونس تغيرت الامور صح ولا لا؟ صح. حتى الاستاذه حاجه هنايا الحمد لله السيد ديكاجي انت فقط ابتسموا للحياه تساءلوا خيرا تجدوا خيرا. تقسم الحياة تقسم مش طيب بيان سور كاين عضلات في الوجه، كاين اكسجين. هنا كاين خيوط تنقل الاكسجين. كل ما تبتسمي وجهك يبدا منور وتولي شابه. والله كاين يضحكوا ولا شابين ويسكري وما تسحبوش بعد اوبيراسيون استيتيك. المفروض تذبحوا صوف جيبكم. كاين بالك تاع قهوه البومار كيجيب حق صوف جيبك تاع رمضان كيجيب فيه قهوه البومار. انت تحس بجيبك ابتسمي يوميا قبل المرايه احب في نفسي واحترم بقدر هذا خلاص. هذا الاستاذ فقط هاي فقط الاستاذ تاع الفرنسيه غدوه كي تدخل بهذه الابتسامه العارضه على التلاميذ نتاعها ماشي ولا يحبوا الفرنسيه يحبوا الفرنسيه وام الفرنسيه. الحاجه ديما بالسيونتيفيكمون اللي تقول من بعد نودنا معلومه سيونتيفيكمون تسمى شويه ادبيه نعملوا باسكو لا سيونس شويه بصح كي تقول لها اكسجين ولا عجبني بزاف نخلي الخلفيه تاعي نخليها صحيحه علميه. الله يسلمك الله يسلمك نتشرف بهذه الشهاده. نعم تفضلي بنتي. oui bien sûr صح ديزانفورماسيون لا ماشي قضيه انفورماسيون قضيه عزيمه كما قال باغي انا باغي عازم قررت انت ماشي انا نعطيك ماكسيموم نعطيك 1000% مي في لوبيراسيون هذه انتم 70% ولا 30%. اوكي يفو سافوار ما في المدرسه في الجامعه بارتو شارك بالمناقشه. وعلاش؟ على بالكم علاش؟ المناقشه والاسئله تدير في العقل حاله الطوارئ ايطا ديرجونس. العقل يبدا يخدم. صدقوني يا بناتي يا ابنائي انه العقل يحب واش يحب النشاط. كل ما تنشطوا كل ما تحلالوا. يعطيك واحد الهرمونات الدوبامين الاندروفين السيروتونين حلوه الحلاوه المتعه. ايه السعاده الحلاوه عناصرها كعناصر العسل الاسود الحلاوه. اما اذا ما يهمش ما يسال انا كاين اللي يسال كاين اللي يشارك انا نشوف برك نسيت على باليش ديغوتيت جاني النعاس حكم ستيرويد يا خير صح ولا لا؟ صح؟ شكون السبب؟ صح العطاء شكون السبب؟ ماشي الاستاذ انت وانت. عقلك بارديفو ربي خلقه
باش ياكتيفي، باش ينشط. ربي خلقه باش ينشط. اذا انت جوزو بوا مور، تحطو بوا مور تقول له ارتاح، يجيك الديكوطاج وتكره. اما اذا انت تخدمه وتوظفه وتنشط وتشارك وتسال وتقول لازم نهضر به، مانيش انا نشارك انا مهما كانت النتيجه، تبقى توجور اون موفمون، توجور فيك هذيك الامبيونس وهذيك لا ديناميك اللي تخليك تشعر بالحلاوه، حلاوه التعلم. والوقت ما تحسوش كاع، الوقت تاعك فيه يجوز تقول له زيد لي الشيخ، انا نزيد نقعد معك 4 ساعات. شايف؟ تطبيق التمارين. شتو قبيله واحد يدير لي هكا، معليش هذيك البدايه ما نلومكمش. في البدايه شوف دائما عندنا الحق نخطئوا في التجربه الاولى، عندك الحق باش ترتكب الاخطاء. التجربه الاولى الثانيه ماكسيموم، بصح بعد تعلم من اخطائك. مي منظر والثمانيه اللي راهي جايه نحبك ديرها كيما انا كي ندير لك هكذا مانيش ندير فيها ديكور ولا تمثيل، لانه عندها معنى. لو موفمون كري ليموسيون، لانه العقل والجسم كله يتفاعل اكثر بعض بعض. علاش قلنا العقل السليم في الجسم السليم؟ باسكو تونطريني عقلك يشعل. واحد اللي ما يونطرينيش قاعد تبارك يلحق له يرقد معاه. واضح؟ شايفين؟ سامعين؟ حاسين؟ دونك قبيله كي درنا هاك من بعد راح نطلبكم تعاودوا ديروها لي فور بيرفكسيون. واش قلتي عطاف؟ ماكسي مون سي ماكسيموم سي بون كيما قالت الطاف ماكسيموم. وتوري لهم في الطاف تجي هنا توري لهم كيفاش يديروها. داكور طري بيان. نظام الدوره رانا حين نقربوا على لا بروميير بوز. اوكي حاجه خفيفه، تناولوا حاجه خفيفه، ومن بعد اون فالو بروغرام دوزيام سيونس الحصه الثانيه، ومن بعد يجي الفطور، مع الصلاه، صلاه الظهر. اوكي ونطاكيو العشيه للتروازيام سيونس، نقعدوا اليوم حتى الخمسه. موافقين؟ نعم. باسكو دابا راه الصباح نريكوبيريو العشيه ياك الخمسه سنة. وغدوه ان شاء الله نبداو بكري، غدوه 9 نبداو صح باش نكملوا 4:30، لانه كاين حفل صغير يديروا في الاخير تاع توزيع الشهادات والكلمات والتصاور وما الى ذلك، باش ما نعطلوش عليكم سيتو لي ستيو بعيد. متفقين؟ صح طريقه. هذا هو النظام تاع الطلاب. شفتوا معايا؟ صح. نشوفوا الساعه شحال راهي؟ الساعه 11 وربع. اشربوا شويه ماء. لقينا عزائف اكتسبوه كثير من الناس من خلال المراحل اللي مروا بها في حياتهم. اوكي؟ والبرمجه اللي جاتهم من مصادر مختلفه، الوالدين، المعلمين، الاعلام والاصدقاء. وانت اخطر مبرمج لنفسك. الناس واش تحوس؟ علماء النفس واش يقولوا؟ يقول لك اي انسان يبحث على ان يبدو بصوره حسنه، صح ولا لا؟ علاش يلبسوا بيان ومشطو سكمون كذا؟ اوكي سي بيان. واش يحوس كذلك الانسان؟ ان تكون على صواب. ان شاء الله. يحوس الانسان يكون على صواب، ان يبدو في صوره حسنه وان يكون على صواب. سي امبورطون نعرفوا هذه الحقائق العلميه على النفس البشريه. اعرف نفسك تصبح ما تشاء. شكون اللي فكرني في الخمسه مفاتيح الذهبيه للنفس البشريه؟ دوره جديده، المفاتيح الذهبيه للتعامل مع النفس البشريه. مليحه شابه ولا شابه؟ رائع. وبدا خلنا على بالك ابحث واخدم سيريا باش تقنع الناس. المفتاح الاول محمد المدح. محمد قال المدح، موافقينه؟ لا محمد قال المدح. حنا نصارحوه نحبوه، نقولوا له كلمه المدح حلوه نحبوها، بصح خاصك تدخل في المفاتيح ولا ما تدخلش؟ قولوا له يا محمد اعرف نفسك تصبح ما تشاء. نسرينا تقول اعرف نفسك تصبح ما تشاء. هذا المفتاح الاول. المفتاح الثاني الشيء الذي واش قاعد تديهم نسرين؟ الذي تركز عليه ستحصل عليه. الله انطلقت نسرين صاير. هاي الامارات. هاي تقرا هذه نقرا بصح هذا كلينوت. هذه هي. فوالا كلينوت. نعم. النجاح ليس مجرد فعل نقوم به بل هو عادة.
صح، هذا المفتاح الثالث. المفتاح الرابع ما تتدرب عليه سيشكل جزءا إضافيا من حياتك. هذا الرابع. المفتاح الخامس والأخير أسئلة خلينا معايا يا شباب. تفضلي. عقلك هيصدق. تما تقاسموها في نساء ونسرين. شباب. باسكو مقبلة لا في سنة اتصلت بنسرين. والطاقة والطاقة مع عبد الله تنساب. إيه دونك بدات الحياة تمشي. هذا وقبلها كيف فابوس كابيتاني شو الوصف؟ كاين فيها صح. الحين عرفنا ما دفنت عليها. اللي هي معجزة ألاباما ما تبع بالي صح. صح. مي على بالي اللي الأفلاك. والله في بعض الولايات في الوطن الجزائري لما طرحت هذه الحكايه تاع معجزة ألاباما لو لوندومان المتسابقين والمتنافسين عرضوا علي الحلول. قال لك في العصر تاع الشيخ جوجل كل شيء يعرف. كنا قادرين نديروا فاكسون سكوند. واللي كنت نتمناه انا ونبغيه الجواب يجي من عندكم. ان شاء الله هي ساعة اذا ما جاش للدقيقه الاخيره ساعدوا على النتائج والفائزين. التحرر من القناع الزائف. راضي قدر البارح طاق معجزة ألاباما صحيح. الله يبارك. شخص إما أنا نعطيك الطريق. أنا أعطيك دكتور محمد عمارة. هذاك هو. خلاص. أحمد. يا صاير راكي في لابوفوا. هذاك حبيبي هذا أستاذي. صاحبك. صاحبي صديقي فو. خليهم يسمع. أنا نقول لك فو ومن بعد ورا البروبليم. لا جبوتي مثلا ومن بعد استني جيبتيها ورا المشكل. جادور لي زيجيبسيان باسكو عمارة سيت اون فامي الجيريان جو ديتي كبيرة سيت الجيريان احنا تلاقينا في واحد الوقت ومن بعد توزعنا في الجغرافيا. التحرر من القناع الزائف. شخصيتك الحقيقية تتوخى الصدق في كل مواقف يقابلها. اسمع معايا، اسمع نقول كلام محمد، راك معايا خويا حواس عفاف. يا اخي كلمتكم على الشخصية المحقة والحقيقية. لا سي البارح تكلمت عليها، قلت باللي راهي عليها الزورة، عليها الغبار، عليها هي موجودة فينا. الحمد لله. ساعة اوكي. الاهداف اللي فيها واش؟ اكتساب مهارات جديدة، مهارات في المجال الدراسي. رفع نسبة التحصيل الدراسي، لو تو داسيميلياسيون ترفعه في 2 جور يطلع. الخوف، كيف نتخلص من الخوف المرضي، الخوف من الامتحانات. نوز افون دي تكنيك فيابل جربناهم تاع الصحة ينحي لك الخوف اللي راهو ساكن فيك. التوتر ما تقوليش نحيه التوتر، لو ستريس. كومون جيري نوتر ستريس؟ باسكو لو ستريس في الغالب اللي بوزيتيف، لما ما نعرفوش نتعاملوا معاه يتحول لنيجاتيف. وسي واش نتعلموا في هذه الدورة؟ نتعلموا فنون لي زار، فنون المذاكرة، فنون التخيل، فنون التركيز، فنون الحفظ. كلهم دي زاستيس، كلهم دي زابيليتي كو فو بوفي اكيرير لما تكون لا فولونتي وتشوف حياتك كيفاش تتبدل من نورمال ليكسيلون. هادو اهداف الدورة غروسو مودو. اوكي، ودوك ندخلوا في الموضوع. المحاور اللي تدور عليهم الدورة هذه فيها 6 محاور. فيها 6 محاور. هاد لاتر هيومان اللي راهو قدامنا سي لاتر هيومان، سو ني با كان ايتيديون. ما تشوفش روحك بلي غير انا ايتيديون تاع قرايه برك، ولا والديك يشوفوك غير تلميذ تاع قرايه. انا انسان، والانسان كما يقول ستيفن كوفي من اكبر العلماء تاع المانجمنت اون امريك، لو مانجمنت دو سوا سورتو، واش يقول لك لاتر هيومان، لا بيرسوناليتي دو لاتر هيومان مبنيه على 4 بيليي، فيها 4 أركان، 4 بيليي. لو بيليي سبيريتويال، الركن الروحي. لو بيليي فيزيك، الجانب البدني، الركن البدني. لو بيليي بسيشيك، الجانب النفسي. ولو بيليي مونطال، الجانب العقلي. دوك انت وانتي فيك الروح، فيك العقل، فيك البسيشيك النفس، وفيك الكور. اذا راك حاب تكون اكسيلون لازم هاد الربعه لي 4 بيليي كي كونستيتيو تا بيرسوناليتي اكيليبري، توازن. لازم يكونوا متوازنين يوميا. غديهم الجانب الروحي يعطي له الغذاء تاعو، والجانب العقلي يعطي له الغذاء تاعو، والجانب النفسي يعطي له الغذاء تاعو، والجانب
البدني اعطي له الغذاء تاعو اوكي باش يكون توازن. دونك انا كاسكو جو في لا مش من عندي سي بروغرام يونيفرسال انترناسيونال اللي في موندي. روحوا للانترنت وشوفوا ابروندر كومون ابروندر. يقول لك ان élève un étudiant n'importe quel être humain il faut le préparer psychiquement physiquement mentalement. انا عندي tout un programme. تجي تعيش معايا 2 جور نعطيك لو بروغرام نطبقوه اونسومبل. انسويت تروح للدار ديروا شهر تعاود تولي ليا لو فيدباك صايي العادات الجديده لي نوفيل زابيتود دخلوا في الشخصيه نتاعك. انت شخصيه واحده اخرى. الناس اللي كانوا يعرفوك ils vont constater la différence. sûrement ils vont constater la différence. 7 سنين وحنا عايشينها يا جماعه بصح بشار اللي يطبق لي سيريو لي ديسيبليني. اما اللي يجي عندي يخلص ويحضر الدوره ومن بعد يدي الشهاده يعلقها في الحيط يفوليها يبقى توجور كيما راه. واش عندنا ثاني ابري لا بريباراسيون فيزيك بسيشيك مونطال اون باس ا كوا اون باس الشيما ايريستيك الخريطه الذهنيه. يا ناس مازالكم كيما بكري حكم لي ورقه وستيلو كتاب تاع 500 صفحه في الدار معاه انت تجبد هو يجبد تجبد هو يجبد زوج تاع الليل قهوه حبه كاشي مانيش عارف واش الو الدعوه راهي تخلقت الدعوه تخلقت حبيبي واش نديرو ابعث لي لابويت السوفتاج. يا جماعه انا الناس راهي تخدم بالقدر شاد الكتاب هكذا تغزر فيه ديجا تسلم عليه كاع. وي واش تدخل هكذاك برك شكون داروا دكتور احترموا صاحبي كي داير قاعد قدامك ابتسم ضحكوا يا جماعه ضحكوا عبالكم اللي يبتسم لو طو داسيميلياسيون تاعو نسبه الاستيعاب مضروبه في 14 صافا. هما اللي قالوا ماشي حنا نكوبيا ونجيبوا ولاد بلادنا. بون لو شيما ايليستيك سي كوا يعني تلخص كتاب ولا مطبوعه تاع 200 صفحه في 5 ورقي ولا 6 لي فوي A4 افيك دي كولور افيك دي مو كلي بالقدر صاي سي بون. نوريها لكم بعد. هذا ريزومي تاع الدوره. القراءه السريعه لا ليكتور رابيد على بالكم في الوطن العربي نخير فينا نخير يقرا 200 كلمه في الدقيقه. نتوما كون ندير لكم دوك ان تيست اي سي با المومون حنا نديروا لي تيست عندنا في المركز تاعنا المركز الجزائري للتدريب والتطوير دي تيست كرونومتري واش نصيب 120 125 130. Par contre le français n'importe quel enfant français par défaut يا عمارك يقرا 400 mots par minute 400 وديه يقراو 1000 سينو ما يخرجش 400. ومن بعد واش يشوفوا الذاكره كومون مسكلي فوتر ميموار كيفاش تحسن. على بالكم واش يقول خبير عالمي آلي لورين واش يقول ليس هناك ذاكره ضعيفه بل هناك ذاكره مدربه وذاكره غير مدربه. كيما لي بيسبس تاك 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 نقولوا هكذا توانا هكذا فور هي وهو حتى هي بدات تروح لواحد الاتصال ولا تمشي هك